تحية. واليوم باش نحكيو يا سيدي كيفاش تحضر جلدتك للصيف. معنا الدكتورة سناء الشريف بن سلطانة، أخصائية طب التجميل. وأنا الحقيقة عندي رأي في الموضوع هذايا، دونك مساش نعطيك رأي دكتورة لو تسمح. مدام كوثر، انت انا اول مره جاسيست في البروجرام وهي معنا. فرحانه اللي انا معكم الزوز. بيك عزيزتي تأنس وتشرف. دونك كيفاش المرأة التونسية تحضر بشرتها للصيف؟ هيك خلينا نبدا بروحي انا، خاطر انا نعرف روحي كيفاش، وكل وحده كيفاش تعب ولا كيفاش تحضر نفسها. جينيرالمون كي يجي الصيف من بين جلدتنا بون هذيك ديما اخر اهتماماتنا، ما فما الكروميناج زاد. الكروميناج كي تقول انت كروميناج تقول برا مني انا نعمل كروميناج، ومنا زاد جو بروفيت باش نحضر جلدتي، ونحن نحبوا نعملوا عرفت نجوال لوتيل اغريابل منا ومن غادي ومن غادي ان بو بارتو. دونك كي نبدا انا في الكروميناج بسم الله ما شاء الله، لي برودوي نتاع الكروميناج كل مره تتنطر حاجه في وجهي. سامحوني باش نقول اسامي نتاع برودويات من الناس الكل تعرفهم، معناتها مش باش نزيدهم علم ولا باش نزيدهم معرفه. الكريم جيف تعرفها يا لطيف. عندك زاده لازمنا نركزوا على الماء برشا باهي للبشره، ساعه لساعه نكتات جافيه لكيكا في وجوهنا. الله. ونحن مانيش شكل اللي فريمون نمشيو للجاره ويا نكته جافيه تك تك تك، خلينا نمشي نغسل عليه نخليوها هكاكا حتى اللي نكملوا الكروميناج. بون انا عندي اوبسيون على الناس، فهمت؟ مش موجوده عند الناس الكل. دو طون ان طون نعمل كوماج، فهمت؟ هكا ساعه نطلع للسطح ضربت سيمان فازيت كل شيء. دونك بعديك كي نجي نغسلوا كي بون مش مهم الماركه، تمشي لاي كانكوري باردون تمشي لاي بارفيمري يعطيك هو النوعيه الخاصه نتاع السيمان نتاعك. دونك سي بون ساعات فوس الكروميناج قول برا خلينا نعمل ايبيلاسيون، ما عنديش وقت فهمتوا، مادام الشمس ساطعه وفازات. بون بعد ما نكمل نعمل ايبيلاسيون هكا ضربه صابون ضربه شمس ضربه فازات. ايش قولك في الريتوال نتاعك؟ كوثر بنت دار على قاعده، عرفت معناتها ما تحكمش على المظاهر في التيلي ما هي تحس بها بنت دار على قاعده. قلت لك ريتوال، سمعت الريتوال يا سيمان وجافيل ودخلنا في حيط. احنا طب التجميل راهو نسيت نحبوا نفرهدوهم لي باسيون ونحبوا الشوك وعليا الشوك معناتها بومات طياره على الاخر. يا لطيف يا لطيف. تو الموند ماهيش رخيصه، تلقاها في اي فارماسي. انا ما قاعده تعمل في بيبليسيتي هي. لا هذه قاعده تعطيك الريتوال نتاعها اللي هو فريمون طياره برشا باش نتبعها انا المره هذه. حضر روحي للصيف. وي ان فيت صحيح كوثر، الجلده لازمتها ننظفوها، لازمتنا نحضروها للصيف. وشمسنا قويه. ديجا احنا تو ربيع نوصل معناتها في شهر افريل وتشوفوا كيفاش الشمس قويه برشا. وصلنا امس او معناتها نحلوا في الكليماتيزور وساي الدنيا سخنت. لي ريون يو في سون تري دونجورو على الجلده. الموضوع احنا صحيح فيه هي، من الموضوع يخص هي وهو حتى الراجل اللي حضر روحه. فوالا برمي لي زاستوس. اول حاجه ننظفوا الجلده كوماج، نحضروا الجلده باش تستقبل لي غيون نتاع السولي دفاسون بطريقه صحيه. خاطر كيما نعرفوا شيماء معناتها ليبيديرم يخشين في الشتاء، يخشين معناتها بالسكريسيون تاع سيبون بالمكياج دونك لازمتنا نهيئوا الجلده باش بوغ لي غيون سولي تاخذهم بطريقه صحيه. ننظفوها. لي زاستوس سواء المراه ولا الراجل في الدار معناتها دي غوماج اون فوا ولا دو فوا بار سيمين avec des produits pharmaceutiques معناتها، والطبيب هو اللي يكتب لهم لي برودوي هذوما. مي اوتر كو لي غوماج ثم زاده لي بيلينغ دو اللي نعملوهم في الكابيني، وثم زاده ليدغا فاسيال. كان تعرفوا شي كوثر هو التنظيف صح هو التنظيف عميق للبشره اللي احنا نعملوه باش نحيو لي زامبورتي اللي في الجلده ونحضروا الجلده باش تستقبل لي غيون نتاع سولي ولي غيون يو في بطريقه صحيه. مي اوتر كوننا ننظفوا الجلده ثم حاجه اخرى كي تري امبورطونت هي ليدغاتاسيون. ليدغاتاسيون معناتها لازمتنا نرويوها الجلده، نرويوها مش كان من برا، نرويوها من برا ومن داخل. بريميرمون لازمتنا مينيموم 2 لتر بار جور. قلت لك يلزم برشا ماء 2 لتر ا 3 لتر بار جور معناتها نشربوه في النهار. مش كان شي كي تعطش لازم ديما واحد بحذاه دبوزه ماء، سواء في الكرهبه ولا في البيرو ولا ديما يشرب الماء.
وحاجه اخرى ليدغاتاسيون زاده من برا باللي ماسك هيدغاتون باللي كريم هيدغاتونت. ثم دي زاكت زاده نعملوهم احنا اون طون كو ميدسان استيتيك كيما الميزوثيرابي اللي حكينا فيها قبل شيماء، كيما سكين بوسير، كيما البلازما اللي هما يدغات لابو، ونكملوا في الدار باللي كريم هيدغاتونت وكل شيء حكايه كيما هكا. حاجه اخرى الماكله نتاعنا لازمتها تكون صحيه، على خاطر ريت الجلد كوثر مش تعكس لنا تو سكي موجود من داخل في البدن، مش تعكسوا الجلد معناتها بشره مزيانه سيكو من داخل البدن سليم. معناتها الماكله سورتو توا جاي رمضان ماذا بينا نبعدوا على الزيوت، نبعدوا على المقلي، على الحلو سكيم بوسيبل. بون ماذا بينا نعملوا عزيمه باش ريت الغله نتاعنا محلاها. معناتها غله الصيف الي ريش اون فيتامين ا اون انتي اوكسيدون بيتا كاروتين. الغله الخضره ننظموا ماكلتنا، نبعدوا على توسكي زيوت نتاع القليل ماكله الشارع. ماذا بينا حاجه صحيه نعملوها في الدار فوالا، خاطر الجلده مش تعكس الحاجات اللي موجوده في البدن من داخل. جوستومون كي تقول هيت نتلهيو بماكلتنا، شنو ممكن اكثر حاجه قبل كي كنا صغار كانوا يقولوا لنا كلوا طماطم باش تحماروا باش وجهكم يبدا يعطي لا بو كي روزي لا بيتا كاروتين مثلا. اي مثلا لي كاروت يسون ريش ان انتي اوكسيدون، لي تومات لي فريز. معناتها الغله بصفه عامه وقد ما تبدا الغله غامقه قد ما عندها افي بي على الجلد اكثر. طيب يعني كيما غامقه كيما الفريز كيما هو حتى مثلا نحشيكم فلفل كي يبدا احمر عنده افي على الجلد خير من الفلفل الاخضر. ديما الحاجه قد ما تبدا غيش معناتها فيها البيتا كاروتين فيها الفيتامين ا لي زونتي اوكسيدون ليفي نتاعهم خير على الجلد. حاجه اخرى كي تري تري امبورطونت هو ليكرون سولير على الاخر. ليكرون سولير لا بروتيكسيون سولير. والله ساعات شيء ما يدهشوني في يجيو في باج في فيسبوك اش قولكم البنات توب ولا فلوب هذا اكرون سولير هذا. راهو نحب نقول لي باسيونت بصفه عامه اللي كون ليكرون سولير يختاروا لك الطبيب نتاعك، سواء طبيب جلديه ديرماتولوج ميدسان استيتيك طبيب يفهم في الجلده، خاطر شاك بو معناتها كل جلده ثم نوع نتاع اكرون سولير يمشي معاها. مش معناتها اكرون سولير ثم اكرون سولير او ميم طون انتي تاج، ثم اكرون سولير pour les peaux grasses, pour les peaux sèches, pour les peaux déshydratées. Écran solaire en même temps فيه effet anti-âge. معناتها les écrans solaires احنا ما شاء الله عندنا دي لارج جام من غير ما نذكروا لي برودوي من غير ما نذكروا حتى لابوراتوار، مي الطبيب هو اللي يكتب للباسيونت l'écran solaire. خاطر ساعات باسيونت تستعمل écran solaire مش نتاعها تدخل في حيط. ساعات باسيونت تجيك تقول لك هذا ليكرون سولير واللي بديت استعملته وجهي ولا الكل حبوب، وجهي ولا العكس وجهي خرج لي القشور زادني في الليتاج. معناتها مش نستعملوا سواء فلوس سواء لي سبراي بور لو كور. معناتها لازمتنا نعرفوا شنو نستعمل. الطبيب هو اللي يختار ليكرون سولير. فوالا ساعات ماشي مش تعمل شوبينغ هي شيحه ساعات تبدا يضغطي برشا ساعات تبدا زيت الميدسان يفهم في الجلد هو اللي يختار لها ليكرون سولير ويبدلوا لها شاك 3 موا chaque 4 mois خاطر كيما لي شامبوان يتبدلوا كيف ليكرون سولير. معناتها ماذا بيه الباسيون ما يشدش اكران يستعملوا ديما. حاجه اخيره تري امبورطونت شيماء المكياج. النساء ساعات يتلازوا باش يمكيجوا خاطر معناتها يخدموا دون معناتها في بيرو ان كونتاكت مع العباد. المكياج جينيرالمون الي كوميدوجين للجلده، دونك من المستحسن اكران سولير تانتي اللي هو يتبدل كل 3 سوايع. فوالا كنت باش نسالك انا تعود فوالا باش نقول لك اسكو الكرون تانتي معناتها باهي ولا لا هاو طلع باهي سي بون. هكا هو خذيت الريبونس نتاعك هكا ولا هكا سي بون يعطيك الصحة. يعطيك الصحة دكتور سناء شريف والسلطانة أخصائية طب التجميل. ميرسي بوكو على الاستضافة. يعيشكم. هذه كانت هي